السلام عليكم. بهالمكان راح ازرع تينة وزيرية، قطعتها من القلم وصورت لكم لما زرعتها. المهم فاني راح ازرعها هسه، ازرعها بهذا المكان، وكل ما تكبر شوية اصور لكم فيديو. انا هسه طلعتها من الچيس، هذا الهرش مالتها، وراح احطها هسه بالحفرة. ردمت تراب، راح اكمل الردم واسقيها. شوفوا هاي هيجي دفنتها وردمتها وسويت لها حوض. يعني هسه ما زرعتها راح تشلب. بالتاسع ما انطيها سماد، راح توقع الورق شوكت 11 بال12 بالواحد. سنة اللخ انطيها سماد، لانه چلبت صارت قوية، جذورها لزمت القاع. هسه ما يصير انطي سماد، خصوصا واني زارعها بالحر. انه انا ما مشغل المنظومة مال الري، مشغل بس بير، هذا هو المي مال بير. راح املي لها الدبة هاي واسقيها بدبتين ثلاثة، وهسه نعطيها المي، وهسه نحط لها سعفات. صح هي الحرارة يعني مقبولة ربيعيه، بس احنا مقبلين على صيف، يعني مقبلين على شهر 6 و7 و8، لذلك جهة الشمس القوية حطيت سعفات وراح احط بعد، وان شاء الله ربي يعمرها.